نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد وبالسند المتصل منا الى الحافظ الحجامي للمؤمنين بالحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل بن مغيرة بن البعثة الجوع في بخاري البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم إمامه إن أنه قال باب قول الله وَنَزَعُوا الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرُّومِيَّةِ ويقال القسط مصدر المقسط هو العادل وأما القاسط فهو الجاهل وبه قال حدثنا أحمد بن أشكابا قال حدثنا محمد بن غزيل عن عمارة بن الخاقة عن أبي زرعة رضي الله تعالى عنه, عنه أنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كل أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى <سؤال> الرحمن خفيفتان على اللسان سقلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله الذي يحيي و سبحان الله العلي العظيم اللهم ما ان الحمد لله الذي اذن لنا الحمد لله الذي اذن لنا لهذا وما كنا لانذري لولا نذا وما كنا لانذري لولا نذا لله अकमलानी